السلام عليكم صحابي ما فامي مي بروش كلشي تو المون. لا فيديو ديالي جات في ليسونس كاع لي فيديو اللي داروا الطباء واللي حاسين بلا غرافيتي وبالصعوبه ديال الحاله اللي فيها حنايا والاهميه ديال هذه المرحله اللي فيها حنا دابايا. هذه المرحله اللي فيها حنايا كي فا ديتيرميني لافونيغ ديال لا ناسيون ديالنا لي سيتويان ديالنا، وتقدر تبدل بزاف الحوايج. حنا فواحد المرحله اللي كيتمناو لي زيطاليان لي زيسبانيول وكاع لي ناسيون اللي كيسون كونتاميني كيتمناو كنا نرجعوا لهاد المرحله اللي فيها حنايا. لذلك يفو سيزير هاد الفرصه اللي عندنا حنايا، فولا سيزير. وغنشرح من بعد، ما عندويش على غسل اليدين، ما عندويش على الاختلاط، انا عندوي على غرافيتي ديال المرحله اللي فيها حنايا. حنا المرحله غادي تيرميني لافونيغ ديال لو بيي ديالنا. علاش؟ لاننا في مرحله خنق الفيروس. شنو هي خنق الفيروس؟ بكامل الثقه اللي عندنا حنا في ليطا ديالنا، في الصحه ديالنا، في لي ميدسان ديالنا، ولكن راه الغالب الله ونا با لي مويان ديال لي بيي اوروبيان اون تيامون ديس. عندنا كلشي على قد الحال وكنثيقوا في كلشي، ولكن حنا خصنا نكونوا دي جون ريسبونسابل. يمكن لينا نخلقوا الفيروس، يمكن لينا نصنعوا واحد لافونيغ، واحد المستقبل احسن من هذا المستقبل اللي وقع لاسبانيا واللي كنتخيلوه حنايا في الخوف ديالنا ايتو. لذلك اخواني ما بغيناش نجيو من هنا 15 يوم نبداو نبكيو على هذه المرحله ونتمنوا من الله الا رجعنا لهذه المرحله. دابا حنا عندنا كنز من بين يدينا، الفو تو ستوبي، الفو ستوبي الفيروس. حنا في مرحله خنق الفيروس من هنا ل 15 يوم، سواء نكونوا ناس رابحين ولا ناس عائلتك خوتك راك هازهم كدور بيهم شاك في كل شيء، ومازال هاد لي ميزور اللي خدينا كيسون دراكونيان وكيسون ترو سيري يقدروا يتزادوا اكثر. اوكي سوسي دي اول حاجه دويت عليها، لازموا البيوت ديالنا، الناس اللي يمشيو يخدموا ما اللي يمشيو يخدموا ونسو لاف لي مان، الاختلاط نقصوه او ماكسيموم. اوكي نتيقوا في لي انستيتيوشن ديالنا، نتيقوا في لي ديكلاراسيون ديال الوزراء ديالنا وفي السيستم دو سونتي ديالنا. كل شيء عندنا واضح وباين. اوكي دابا تسمعوا، بغيتو تسمعوا 5000 كا لما ما خديناش لي ميزور عندو تسمعوهم وعاد تولي الثقه ديال بصح. لذلك نتيقوا في كاع لي انستيتيوشن، نروحوا في ديورنا ناخذوا لي ميزور، ما عندنا ما نديروا باختلاط، ما عندنا ما نديروا بقهاوي. هذه هي اهم حاجه، مرحله خنق الفيروس. نخنقوا الفيروس يا بخي ان شاء الله نرجعوا للحياه ديالنا. حنا بلاد ديال النشاط وبلاد ديال الفرح وبلاد ديال تو سكي بو. دونك بريزيرفون لافونير ديالنا. هذه ان اوتر بوين ليطا الى اريتي توت لي فول، وقفات كاع الرحلات الا رحلات تجاريه. حتى حاجه ما غادي تنقص من البلاد، كل شيء غادي يبقى. لي جون اللي كيون لي مويان وعندهم لي ريزيرف ديال الفلوس، راه سي با لوجيك تمشي تو بريف الناس الفقير الفقراء ولي مويان كلاس اللي دابا ما يبقاوش يخدموا السربايه ديال القهاوي، السربايه ديال لي ريستورون، لي جورنالي المياومين اللي كي عنده قوت يومه. ما يمكنش لك نتايا حيت عندك الفلوس تولي بريف من كل شيء وتمشي تخطف كل شيء. لا ندير القوت ديالي كيف كندير يوم يومين وندخل داري ونطيب في داري وناكل في داري. الا جيتي نتايا تاخذ للناس كل شيء وتوقع اون انفلاسيون ويتزاد في الثمن ديال كل شيء، راك كتجني على هذاك الفقير ولا هذيك لا كلاس موين. لذلك سوسيدي مرحله كطالب منا التضامن. حنا ديما كنكريتيكيو ليطا ديالنا، كنكريتيكيو الوزراء. دابا نبينوا على اللي عندنا حنا. هو ليطا الى توفي كطلب منا حنا نكونوا ناس عقلانيين، نكونوا ناس مطامنين، ونكونوا ناس عندنا وعي. حتى اللي ما عندوش الوعي يتسلفوا، من الناس، يتسلفوا من كذا. وما تكونش انسان اللي عجني على واحدين اخرين، ما تكونش انسان ما مسوقش، ما تكونش انسان عندك لا غونكول وما داروا لينا حتى دابا يطلبوا منا. لا، كنطالبوا التضامن والحسابات وداكشي كامل في لا سونتي. شحال عندنا من لي، شحال عندنا من طبيب، هادشي كنأجلوه، كنضامنوا بيناتنا. اوكي وان شاء الله كاع هادشي غادي يدوز. مرحله خنق الفيروس، وغتخنق الفيروس باش تبقى في دارك. الا ما خنقتيش الفيروس راه غادي يركب فوقك وغتولي تجرب ولدك وتجرب امك وتجرب كذا، وعاد غتولي في ان اوتر شوز. لذا ميساج الله يرحم الوالدين اللي عنده دار يجلس فيها، التهافت على المشتريات وداك الشيء ما غادي يتقادى والو، كل شيء كاين. اوكي سكون فو دوموند هو تجلس في دارك، تشد وليداتك اللي غيخدم يخدم، ونتبعوا
نتبعوا على لتر اش كتقول لنا الدوله، واش كيقولوا لنا لي زانستيتيسيون ديالنا، فين تخدم وتجي نخدم ونجي، ما يمشيوش ولاد المدرسه ما يمشيوش، نغسل نتبعوهم، وان شاء الله هادشي كامل غادي يدوز. انا جد متفائل، جد متفائل. ما نوصلوش لاسبان، ما نوصلوش لايطالي، وديسي 15 يوم ان شاء الله اون فا فيتي تو سا، وغنكونوا ان بوبل فيير، ان بوبل مفتخر براسو، مفتخر براسو، لانه مو محتاجين الوعي ديالنا، لقينا الوعي ديالنا. وما نطولش عليكم، والله يحفظ الامه ديالنا ويحفظ البلاد ديالنا ويحفظ جميع الكائنات وجميع البشر وجميع البلدان، الله يحفظهم كاملين. الله يعاونكم، والسلام عليكم.